في مجال البيزنس والأعمال، سواء كانت شركات عملاقة أو شركات متوسطة أو حتى شركات ناشئة، لا غنى عن برنامج الإكسل. وده علشان حجم البيانات والأرقام اللي بيتم تداولها بشكل يومي، وصعوبة معالجتها وتحليلها لاستخراج التقارير في الوقت المناسب بالشكل المطلوب لاتخاذ القرارات. ومن هنا بقت من أهم المهارات المطلوبة في سوق العمل احترافك في التعامل على برنامج الإكسل، بمعنى إنك مش بس تعمل جداول وتجمع وتطرح، لا طبعا، الاحتراف إنك تتعامل عليه باستخدام الدوال والفانكشنز بالطرق المتقدمة. وفي الكورس ده هنتعلم ونتعرف مع بعض على برنامج الإكسل، وهناخد أهم أساسياته، واللي بعدها هناخد أهم الدوال الحسابية والشرطية، واللي في نهاية الكورس هنكون أتقنا وتعلمنا أكتر من 75 معادلة، منهم المعادلات البسيطة والمركبة والمعادلات المتقدمة. وده غير أدوات التعامل مع البيانات والأرقام زي البيفوت تيبل والبيفوت شارت والشارتس والرسوم البيانية المختلفة، وطبعا طريقة عرضها وطريقة عرض التقارير بشكل عام. وهكون معاكم أنا ممدوح إبراهيم جودة، مدير حسابات في إحدى الشركات الرائدة في صناعة البلاستيك في الشرق الأوسط، ومحاضر ومدرب ICDL ومتخصص في الأدفانسد إكسل. وفي الثلاث سنين الأخيرة دربت أكتر من 3000 متدرب في كورسات أوفلاين وورك شوبس، وليا العديد من الكورسات الأونلاين على المنصات التعليمية المختلفة.